السلام عليكم إخواننا متابعين قناة أسرار الفصالة والخياطة. جيتكم بواحد الفيديو جديد، فيديو خاص بالأطفال بالتربية. أنا جيتكم بواحد الفيديو إن شاء الله، نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. واللي بغى شي حاجة إن شاء الله راه غنخلي لكم الرقم الهاتف ديال مولات السلعة، وراه كيوصلها لجميع المناطق في المغرب. اللي بغى شي حاجة راه مرحبا به، على بركة الله. احنا نصوروا لكم بياسات، هانتوما كما كتشاهدوا معنا pièce، شي حاجة روعه، شي حاجة المانية ديال الشي، شي حاجة زوينة. هانتوما البياسات شي حاجة روعه. انا اللي عندها شي وليد ولا شي بنيه وبغى يتهلا فيها، هانتوما ال pièce كيدير. هانتوما ان شاء الله هادشي راه شي حاجة زوينة وبثمن مناسب، زعما ماشي ثمن زعما ما تلقاوش في شي بلاصة اخرى. وسليعه ناضيه. هانتوما كما كتشاهدوا، هانتوما انا غنعرفكم على السيد مولاها. هانتوما السليعه شي حاجة ناضيه، شي حاجة ما نذاكروش، ثمن مناسب، ثمن ديال الدراويش. هانتوما اللي بغى شي حاجة يتصل بينا ان شاء الله، راه حنا غنخليو لكم الرقم الهاتف ديال السيد مول السلعة، يتصل به، راه مرحبا بكل شيء. انا الكونات، انا البياسات. تفضل السي عماد، قول لنا شي حاجة على هاد ال pièce ديالك. ايه مرحبا. حتى الاول السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير خوتي، لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم مزيان؟ واشيكم مبروك في هذا رمضان ان شاء الله القريب. هادشي راه يلاه جبنا هاد السلعة، سلعه الالمان. هادشي اللي خاصها شي بياسه ولا شي حاجة مرحبا، غنخلي لكم التليفون عند السيد صاحبي، واللي بغى شي حاجة راه مرحبا. اي حاجة ما كانتش باغيها الاطفال راه موجودة. ورينا شي بياسه، ورينا كيفاش كتمونطا وكيفاش هادي. شوفوا اللي بغيتو الصغيور ها هو، اللي بغى السامسونيت الصغيور، هادي سميتها سامسونيت. سامسونيت هادشي تاع الصغيور، كتجمع في الطوموبيله صغيرة، كتجمع في الطوموبيل. ها انتم اخوتي كتجمع في الطوموبيل، ها انتم صغيرة ساهله في الجموع ديالها. واللي بغى شي بياسه ثاني الهربه ثاني ولا شي حاجة اللي زوينة ثاني classe، ها هي شي حاجة الهربه عاوتاني، شي حاجة classe هذه ثاني. تبارك الله تبارك الله، داكشي زوين، روعه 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 روعه، زوين داكشي. كراسة تتحيد في الطوموبيل دورو هكا. تبارك الله، ما بغيتي تصد. كلشي داكشي ناضي، ما كاينش. تبارك الله مليح، تبارك الله زوين. الشافو ديالها ديال البرد والشتاء، تبارك الله، ما عمر ضرب ولا شتا والو، كلشي ناضي ما كاينش. هانتوما خوتها اللي بغى يزقل هاد الهمزة شي حاجة زوينة روعه. وبالنسبة للاثمنه خويا عماد، الاثمنه راه على حساب السلعة كيفاش منين بدات من اللي بغى من 3000 ريال وغادي طالع حتى 40000 60000 راه كاين. تبارك الله، داكشي من عند تنبداو حنا، من عند الدرويش، من اقصى درويش كاع من 1000 ريال نعطيك كروسه، شي من 1000 ريال نعطيك كروسه. بارك الله فيك، بارك الله فيك. واللي بغى اي واحد تنعطيك كروسه. وفعلا راه قولا وفعلا هاد السيد راه ما كاينش اللي بغى، رانا جاري وكل شيء، 1000 ريال نجبد ليه اي حاجة، ما كاينش مشكل. تبارك الله عليك السي عماد، عيب ما كاينش شي تبارك الله عليك. وال garantie داكشي ما نعطيكش شي كروسه بلا garantie. تبارك الله، ال garantie نعطيك النقا وتقلب وتوصلك حتى للمكان فين كنتي نتايا وحتى للبلاصه فين باغا توصلك وتقلب. ان شاء الله ان شاء الله. هانتوما كما كتسمعوا راه قال لكم فين ما كنتو راه نوصلها لكم حتى لعندكم. من التليفون راه 06 02 12 84 61. ومرحبا بكم. عماد الاسم ديالو راه عماد. كاين اللي مشايات، كاين اللي نوراكس، كاين الكونات، كاين ديال البانيو ديال الدراري الصغار، كاين شي حاجة زوينة. كاين كراس باقيين عندي تحت ثاني في المحل تحت ان شاء الله، وراه يصوروا لكم ثاني السي ابراهيم. مرحبا ان شاء الله. مرحبا. على المكازا الفوق حاط هذه مكازا حاط فيها السلعة، على الشمس دروع ولا حتى حاجة تلقاها. انتم شفتوا المكازا كي دايرة، محطوطة فيها السلعة. عاد راه كاين الكراج تحت، راه هو اللي فيه ثاني ان شاء الله. والمدينة ان شاء الله اليوسفيه، مدينة اليوسفيه ان شاء الله. ومرحبا بكم يا اخواننا، وتفاعلوا معنا في الفيديو. وبارطاجيو مع الناس وداك الشيء، واللي خاصاتو شي حاجة راه مرحبا يتصل بنا ان شاء الله. مرحبا وتحياتي للجميع، وشكرا لكم متابعين قناة اسرار البصاله، ورحنا معكم ديما بجديد ان شاء الله. تحياتي لكم وشكرا. انتم خوتي ياك هبطنا دابا من الفوق وقلت لكم على قد فمي، على قد جهدي، على قد اي حاجة. قلت لكم الكروسه اللي كاينه، الكروسه اللي تبدا من 1000 ريال وغادي 100 درهم، غادي 3000، غادي على حساب جيبك. المهم اللي ما عندوش راه maximum كريسه بالنسبة ليه 100 درهم، 3000 راه تيدي بياسه. ها هي جات عندي واحد السيدة قويله ان شاء الله، ما عندهاش حتى هي مسكينه، ما في حالاش، كل واحد الله يحسن العوان. انا لا كريسه هي اللي قد حالها 2600، وغنوريكم الكروسه ديال 2600 كي دايرة. 2600. تبارك الله تبارك ها الله. هي يبيعوا لك الناس ب 8000. واعرة. ها هي واعرة. بالشبيكه ديالها في ديال الخضره. تبارك ها الله. هو النعاس ديالها. تبارك. القعاد ديالها. تبارك. وتتجمع ها تبارك. كلشي. ها هي 2600. شوف تبارك الله، دغيا تجمعات دغيا. باش دازت هاد الكروسه 2600. 2600 لا. دريويشه. الله الا دريويشه صافي. البيكالات راه كاينين. وانتم ثاني هاد البيكالات بيتوين. ثاني. انا هذه بحال هذه دابا تباعت حتى هي لمولاها. هذه بالسلسلة هذه. بيتوين بيكالا ها هي. تباعت تبارك لمولاها. الله. تباعت لي ب 5000 ريال، الناس تيبيعوها لكم ب 12000، 14000. ها هي بيتوين. وانتم ركب ولدك ها ها ها. ها. تبارك الله. 5000 ريال باش اللي ما بغاش يشري. تنقنعوا. 1000 فرانك، 400 في البياسه، 100 في البياسه. الله يجعل البركة. الله يجعل البركة. انتم اخواننا كما قال لكم اخي عماد، الله يجعل وشكراً. البركة، رحنا ما تدراوش، ومرحبا بكم، مرحبا الف مرحبا.